السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحه جيده واموركم مزيان وانتم كتشوفوا هاد لا فيديو هذا. فاليوم كيف شفتوا معايا غادي نقدم واحد الطبق الصراحه اللي تقليدي وطبق شهي. اليوم غادي ندير معكم التقليه الصراحه كتجي زوينه ومكونات رائعه وبسيطه وفيها واحد الاسرار هكا باش تجيكم التقليه خاطره ويجيكم داك لاصوص ديالها غزال. فالمهم راه كيف شفتوا معايا هذيك التقليه راني ديجا كنت غاسلاها مزيان غاسلاها ودرتها كتسلق. انا عاد كنقطعها باش كتجيني سهله في التقطيع. فالمهم راني درت شويه ديال المطيشه، واحد جوج مطيشات، واحد جوج بصلات، جوج او ثلاثه الفصوص ديال الثومه محكوكين حتى همايا. درت الكمون، القزبر، الهريسه، الخرقوم، ايضا سكينجبير. المهم هاد التوابل كلها كنديرها انايا الا القرفه هي اللي ما كنديرش. المهم كندير حتى الكمون، القزبر يابس حتى هويا، التحميره، الهريسه ايضا حتى هي كنديرها. صافي هذه الطريقه تجيني انا باش كنصايب هاد التقليه هذه ساهله. كيف قلت لكم راني كنت ديجا غاسلاها مزيان غاسلاها عفوا. عاد كنسلقها واحد الورقه ديال سيدنا موسى، واحد طريف هكا ديال الحامض كنسلقها فيه حتى كتسلق وكيتحيد منها هذيك الزهوريه. كنسقطرها وكنبدا نقطع فيها كيف شفتوا معايا. كنقطعها قطع صغيره كتكون، ما كنخليهمش دوك القطع كبار. صافي وكندير هذاك جوج مطيشات، البصله كبيره ولا جوج بصلات هكايا متوسطه الحجم، هذا ما كان الربيع، القزبر، المعدنوس. وكندير ايضا التوابل راني ذكرتها معكم كامله، الكمون، الخرقوم، سكينجبير، القزبر يابس حتى هو ايضا كندير الخرقوم ملون، هذا التحميره، والهريسه ما كنديرش هنايا البزار. صافي هذا ما كان البنات. هنايا راني شفتو درت بضع قطرات ديال زيت، شويه ديال الزيت، ما كنديرش فيها الزيت بزاف. هنايا شويه ديال الملحه ايضا. صافي البنات هنا راني كنقلي فيها بهاد الطريقه هذه. انا كنبقى ندير، ما كنديرش نقطه الماء، ما تنديرهاش، كنخلي بهاد الطريقه هذه. كنخلط هذوك التوابل مزيان بهاد الطريقه هذه. صافي هذه هي الطريقه ديالي انايا في التقليه. المهم راني شفتو سديت عليها، انا راني كنسد عليها ملي كتقلى ليا مزيان. كندير واحد الماء طايب، ماء غليان كنروي به. هذاك الماء اللي كنروي به كنروي واحد جوج كيسان حتى 3 الكيسان. ملي كنروي كنسد الكوكوط كيف كتشوفوا معايا كنسدها. وملي كنسد يعني كان هكايا كنقص البوطه، كنخلي البوطه ناقصه مزيان على درجه الحراره ناقصه. كنقصها دائما كنقصها مزيان باش كطيب لي هذيك التقليه على خاطرها وتجيني طيبه طيابها زوين. وحاجه اخرى في الطياب ديالها، انا الطياب ديال التقليه فاش كنكون كنطيب فيه كنخليها كطيب مزيان، ما كنديرش معها الخضر. كندير التقليه هكايا غير واحد شويه تاع الزيتون وشويه ديال الحامض، واحد طريف ديال الحامض حتى هويا كنحطو فيها. صافي وكنسد دائما كنسد. وحاجه اخرى التقليه الا بغيتوها تجيكم مزيانه ما تخليوهاش في هذاك الماء ما تنخليهش بصفه نهائيه. كنخلي غير داك التقليه وديك الزويته حتى كتطلع ليا الفوق. كنعرف التقليه صافي راها طابت وتعسلت ليا بداك الزويته اللي كتطلع ليا الفوق. وراني ما تنقويش فيها الزيت الا كانت ميدمه، لانها راه التقليه كتكون ميدمه كيعطوك فيها دوك كتكون ميدمه، كتكون فيها الشحمه، كتكون فيها هكايا كتكون مخلطه. المهم البنات انا راه ما تنديرش فيها الزيت وما كتجينيش مزيته. راه كيف كتشوفوا معايا راكم شفتوا درت غير شويه ديال الزيت، هذا الحامض، ودرت زويتينات هكايا الحامض مصير وشويه الزيتون ديال الدار هكايا. وكي كتجي يا سلام، كتجي خاتره وكتجي معلكه. الا تبعتوا هاد الطريقه هذه اكيد غادي تجيكم تقليه زوينه وغادي تجيكم مشربه وما فيهاش حس الماء. الشيء انا ما تنخليش فيها الماء لان داك الماء كيتختخها كيف كنقولوا، ما كتجيش مذاقها رائع وكتجي هكايا ميصه، ما كتجيش زوينه. اما الا خليتو التقليه حتى تعقد والبوطه تكون ناقصه فاكيد غادي تجي ديك التقليه معلكه وغادي تجي زوينه بهذا المنظر هذا.
وبهذا الشكل غادي تطلع لكم التقليه. دائما خليوها حتى تشرب تماما من الماء، ما تبقاش فيها حس الماء. المهم البنات هذا هو لا فيديو ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم دائما وتبارطاجيوه مع الاصحاب والاحباب. وراها طريقه زوينه ديال التقليه ديال اليوم، الا تبعتوها اكيد غادي تنجح معكم. وغادي نخليكم في امان الله ان شاء الله. الفيديو الجاي ان شاء الله دائما كاين جديد، دائما كاين فيديوهات زوينه. المهم البنات نخليكم في امان الله، ما تنسونيش من لي لايك البنات. وحاجه الناس اللي مازال ما تابوناوش عندي يوركوا على زر الجرس دائما باش يوصلهم الجديد ديال الفيديوهات. ونخليكم في امان الله.